سباق المهد الجولة الثانية من بطولة زيد حضل في عقر داره بطل الجولة الأولى والآن يتألق على أرض وطني على أرض بلده بيت لحم الحبيبة أرض المهد. كف كبير يا شباب تشجيع تشجيع حار. كف يا شباب تشجيع خليها حامية من الأول خليها حامية من أولها يلا حلوة بالسوس حلوة بالسوس حلوة بالسوس كف يا شباب كف ترميش كف ترميش ابرد يا شطي ستوب برافو بالسوس